كوكو لي موميكسوز اي لي موميكسور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ماشي شهوه، اليوم انا جبت لكم دواء البرد، وصفه ديال السيرو ديال الكحه او الحلق فاش يكون مجرح بمواد طبيعيه 100%. انا متاكده غادي تعجبكم. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. لهاد الوصفه غادي نحتاجو 20 غرام ديال سكينجبير طري، 3 ديال الحامضات، 500 غرام ديال الماء معدني طبيعي، و250 غرام ديال العسل اللي تكون من النوع الجيد. ونحتاجو القريعات اللي يكونوا على هذا الشكل، كيتسدوا ارميتيكمون صافي، ودي زيتيكيت باش نكتبوا شنو عندنا داخل في القريعات. بديو على بركه الله. غادي نقطعوا الحامض على هذا الشكل، نقيوهم شي شويه من هذوك العظيمات اللي كيكونوا داخل. نقطعوا سكينجبير طري حتى هو مربعات صغيره، ندوزو للترموميكس، نحلو لو بول، نوضعوا الحامض اللي قطعناه والسكينجبير، 3 ديال الحامضات و20 غرام ديال سكينجبير طري مقشورو. نخرجوا الميزان ونوزنوا 500 غرام ديال الماء، ماء معدني طبيعي. نديرو طاغ ونوزنو 250 غرام ديال العسل، نسدو ونسيليكسيونيو 60 دقيقة ساعة على درجة حرارة 80 سرعة 1. من بعد ما دازت ساعة نوليو نسدو لو بول، وغادي نسيليكسيونيو 5 ديال الثواني، غادي نطحنو سرعه 8.
صافي ونصفيو. تقدروا تصفيوه حتى في لو باني كويسون. انا فضلت ندير هاد الباسوار كيكون شويه رقيق. السيرو ديالنا وجد وهو باقي سخون. غادي نصبوه في القريعات، نفرغوه في القريعات. صافي ونسدو. انا هنا خرج لي قريعه ونص. الوغ القريعه فيها 500 غرام او نصف لتر. صافي ونسدو. صافي وغادي نديرو لهم هاد لي زيتيكيت باش حيت غادي نوضعوهم في الثلاجه، يعني كنحتفظوا بهم في الثلاجه غير باش نعرفوا شنو كاين فيهم، او لا اللي يحل الثلاجه يعرف شنو هذا الشيء اللي في القريعات. والسيرو ديالنا وجد نفس الشيء. القريعه الثانيه سيرو بور لاتو. وكانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. خليت لكم الراحه، الى اللقاء.